عائشة الكيلاني ممثلة والله محترمة، وشكلها كان كاركتر ليه محدش زيه في السينما يعني. شكلها متلخبط بس كانت أدائها بيدوها الدور اللي هو يليق على شكلها. يعني أول حاجة عملتها كانت في المعهد السينما، وراحت تتفرج على مسرحية سك على بناتك هي واحدة زميلتها، فما لقيتش عرض، فسألت ليه مفيش عرض. قالوا ده الممثلة سناء يونس تعبانة والعرض واقف يعني. فأحمد راتب كان بيزور المعهد قبل كده وشافها، فقال لي المهندس فؤاد المهندس ده البت دي تنفع في الدور ده. جابوها لفؤاد المهندس، اتكلم معاها شوية واقتنع بيها وقال لها هدوه الدور. خدت الدور وحفظته، وتاني يوم أبدعت فيه، أبدعت مكان سناء يونس. ومن هنا كانت أول فرصة ليها في حياتها. كانت كوميدية وهي كانت بتحب التراجيدي، لكن هو الدور اترسم عليها. وبعدين مثلت مع مع أحمد زكي في فيلم حب فوق هضبة الهرم. وبعدين عملت فيلم سيداتي وسادتي مع محمود عبد العزيز، كانت الزوجة الرابعة، وكانت دايما هي الكوميديانة في الفيلم صراحة. وعملت أدوار كتيرة أوي. عملت فيلم مع محمد صبحي الشيطان الذي أحبتني، كانت طالعة مراته. ليها أدوار محترمة، وشكلها كان يعني بيديها الدور اللي هو يليق عليها. فهي قالت لا أنا هفضل طول عمري كده. راحت عملت عمليات تجميل، بيقولوا 30 عملية تجميل. قعدت فترة مختفية عشان عمليات التجميل دي. فلما عملت العمليات ظهرت بقى بشكل تاني، شكل أحلى وشكل أظرف. وقالوا لها انت عملت عمليات تجميل، قالت لا ده انا عملت عملية واحدة بس في اسناني، لان اسناني ما كانتش مظبوطة. المهم يا عم الحاج ان مفيش ولا منتج ولا مخرج سأل فيها بعد عملية التجميل. يعني هي عملت التجميل ده عشان تاخد ادوار تانية وادوار اكتر. فالناس كلها كانت عارفة ان شكلها الطبيعي ده والادوار بتاعتها دي، وربنا قسم لها الرزق بشكلها ده. فلما تغير شكلها محدش سأل فيها خالص. فكانت هتتجنن بقى ازاي بعد ده كله والعذاب ده كله، عمليات التجميل والتخدير والحاجات دي والنفخ والشفايف والحواجب والعيون، اعمل ده كله مفيش حد يسأل فيا. ومحدش سأل فيها فعلا، وراحت العمليات عليها أونطة. انت كنت ربنا رزقك بشكلك المتلخبط ده كنت ترضي بيه، انما هي ما رضيتش بيه، فالمنتجين ما رضوش بالشكل الجديد. والله العظيم صراحة اعملوا لنا لايك واشتركوا في القناة. هنعمل ايه طيب؟ الرزق بيجي على شكل معين وربنا بيختار. سلام.